أبز قرب أوان أولا سراوي تجراي زلع الوحدهم فتحوي تتكامنات نمرقاز زعلمة كم زخنة أولات أرمى حمسة قليتهم يخون مبر إذا تكبر من قصقاس حبرة سب معطاو استفدت ما كايدا سنمقوار زقودلو بمخانو تخكل كم زي كونه حبيرهم تقرنا هذا ناس تقارا ودي يكونني للسراويتون بعلو حساوي ولي مالت تقارا يكونن تهز ناس عطينا وعلنا هنا جن حتى أنا حتى جن هزين خلق فلنا هنا ناس تقارا نجار يتلعيلو مالت جن بعد تقال عليكم في السراويت ترى أنا له تتيز النجار رسوس كجبرين ولا تقيمنا خفينا أنا وصينا نجار قلت موس أنا ولا مزحتي أهدي يكون نجار جن كندو ساعات كوسر لي رورو تخكل جاي كما هادون تم ناني تخكلي جاي مخانو قال افت مرحت الزرب نرى طقلا لا توز نرو خنا تسرقات مرحت من قد رخص عشان كنت معصاو تصنع تهز زغورنا دفيت انا هنقول لك بسمتا هادي قرتا حت دلي كاب لعلو تمرار سراوي تግራይ ሓደ ዝኾነ ጀነራል ምግበይ ሃይለን አባላት ሰራዊት ተጠቃምነቶም ንምርጋዝ ዘልዕል ወሕቶም ምላሽ ንምሃብ ጻዕሪ ይግበር ከም ዘሎ ገሊጹ ናይ ደሞ ስኪልካ ካብ ጭቡጥ ባጀት ይዝግብ ዘለካ ባጀት መሰረት ጌርካ نحن وتدرك ديتهم المرحلة مسرح ديتهم نقان تغن ديتهم نحيلي بالبرسنت تقوم تأمه بحري عقمل لني الكاهات خد سونا يودال قال أي مريت ملكت المربع تورحي زودنا يجيو سنة حملة كسب حملا نحاسب مجمع يا سومونس ملوك وتدروا كونسل تمايتنا صديقنا نام من قصارينا نسات ملكتون حجي من قص بكابينة غير خاص صدق سلازلو حقاو خون الله سيل كاميرا توهيبك بحقاو زي كوينو تملي سدحر بحقي ناص غميزاتو سو بحقاو منقدون تمعراريو صديق الله بتزامادي زينا امرار حماخل استاف سراوي تግራይ ፍትሐዊ ተጠቃምነት ሰራዊትን ምርጋጽ በካቢኔ ግዚያዊ መሕዳር ትግራይ ጸደቀ ደንቢ ተግባራዊ ዝግበረሎም አሰራራሓታትን ምርአይ አበ ዝተዳለው መድረክ አበ ዘካየዶ ዓሚቁ ዘተ ተበጊሱ እቲ ተግባር ንኽረም በዓለ 6 ነጥብ መግለጽ ቅዋም በመውጣ አበ ምርድዳ ከም ዝተበጽሐ ገሊጹ እቲ ብገለገለ አህርታት አብ ዝተፈላላይ ቦታታት ዝቀርብ ዝነበረ ክብርን መሰልን ተጋዳላይ ይከበር ዝብል ጭርሖ قنعون ناي كلهنان ملا سراويتنا نفتحوا حتى مخانو نلعل خلت عمت جميرو ندان تكوالا لازم يسأ أهون تاو ملسسي إنو زس أنحن تجارا لا يتسفى قريسو كبتها تنزجبر زنبر حرجين كايدا مخانو الناقلسنا أبز حزي وان زس أنحن كايدا تعرمو زي تكبروا مسمعات متاون تأتوا بيلو كابيني يجزاو من محدار تجراي يحلفوهم ظلوا السنتات النادق جفنا بخصوص أب تكبر كعلو نصوع وسنات عبالات سراويتنا زجبر وسلفي حجدن بناز تحسه عطوق حيل خجورو زي جبان نهزبنا نالكبيد حرجة زكالعن حرجنيا تريوس لزخنة نحنا مرار حما أخل ستاف سراويت تجراي كمن نكونون بأنا يكون بخالقات أكلات خير الجم بصنعات كمن نكالس نهزبنا أكلنا أتو